إسعاد يونس قدرت فعلا إنها ترجع ياسمين عبد العزيز لأحمد العوضي، ودي المفاجأة اللي كلنا هنشوفها في نهاية حلقة ياسمين عبد العزيز مع صاحبة السعادة. ولكن ما تيجوا نقول لكم ايه اللي هيحصل في الحلقة بالظبط، وكمان نوريكم فيديو لتجمع ما بين أحمد العوضي وياسمين عبد العزيز. اتجمعوا مع بعض، وبصراحة الفنانة إسعاد يونس ما عملتش الحلقة دي إلا لما الأمور هديت جدا ما بينهم، وإن خلاص المية رجعت لمجاريها. والحلقة دي هتكون إثبات لكده، وخصوصا بعد لقاء الفنانة إسعاد يونس الأخير اللي قالت هما لسه بيحبوا بعض، ودي حاجة كويسة جدا. وياريت يتهدوا بقى ويريحونا ويفضوها سيرة ويرجعوا لبعض مرة تانية. ودي المفاجأة اللي كلكم هتنتظروها في حلقة شم النسيم، الحلقة اللي هتجمع ياسمين عبد العزيز بأحمد العوضي. بصراحة من وقت انفصال ياسمين عبد العزيز عن العوضي والناس مش مصدقة ان الاتنين دول ممكن ينفصلوا، وانهم فاكرين انها كانت دعاية لمسلسل او عمل هيعملوه مع بعض، ولكن الموضوع كان حقيقي 100%، وانهم انفصلوا لفترة ما. وده يقال بسبب فنانة شهيرة تدخلت ما بينهم وهي اللي فرقتهم. ولكن ياسمين طلعت وانكرت وقالت ان عمر احمد ما خني ولا فكر في واحدة تانية غيري، وده اللي اثبته احمد العوضي لما ظهر في احد برامج شهر رمضان وقال ان ياسمين حب عمره، اللي هو ما حبش قبلها ولا هيحب بعدها، وانها اصيلة ووقفت جنبه وقت كبير، وان هو كمان وقف جنبها لما كانت تعبانة ومريضة. اسعاد يونس جابت ياسمين عبد العزيز، عملت اللي اعلاميين كتير جدا فكروا يعملوه بس ما عرفوش، من منى الشاذلي لعمرو اديب اللي كانوا عايزين ياخدوا حلقة ياسمين ترند كبير. وبصراحة من وقت اعلان البرومو الخاص بحلقة ياسمين عبد العزيز وهي متصدرة كل مؤشرات البحث على كل مواقع السوشيال ميديا، وده بسبب حب الجمهور ليها. وان اكيد المفاجأة المنتظرة في داخل الحلقة هي عودة احمد العوضي لياسمين عبد العزيز. انتشر فيديو واسعاد يونس بتسأل يا ترى يا ياسمين لسه بتحبيه؟ انت فعلا كنت بتحبيه؟ ايه سبب الانفصال ده؟ راحة ياسمين دمعت وما قدرتش فعلا تمسك دموعها، وقالت كنت بحبه، وفعلا انا لسه بحبه. في اللحظة دي بيدخل احمد العوضي الحلقة، وبتكون مفاجأة للجمهور ولكن مش مفاجأة ليهم، لانهم مترتبة مع بعض والحلقة مسجلة طبعا، وان الخلافات فعلا قد أزيلت من قبل ما الحلقة دي تتعرض أو تتعمل. وهتكون عودتهم الرسمية من بعد حلقة صاحبة السعادة في شهر، طبعا في شم النسيم، والحلقة هتتذاع يوم الاثنين والثلاث بتوقيت طبعا القاهرة الساعة 11، وناس كتير مستنياها علشان يشوفوا اللي ياسمين هتقوله، أو لأن ياسمين محبوبة جدا. انتظروا الحلقة وانتظروا المفاجأة اللي هيتم الإعلان عنها خلال ساعات.